مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نكملوا فيه الشرح ديال لو موديل استراتيجي اندستريال ديال اسيس. في هذا الفيديو غادي نبداو في الشابتر 2 ميثود دو دياغنوستيك استراتيجيك. اول حاجه غادي نشوفوا اول محور غادي نهضروا على لا سيغمونطاسيون استراتيجيك. لا سيغمونطاسيون استراتيجيك aide à identifier les domaines d'activité de l'entreprise. هاد لو سيغمونطاسيون استراتيجيك كيعاوننا باش نحددوا هادوك لي دومين داكتيفيتي اللي غادي تخدم فيهم واحد لونتربريز. Cela revient à regrouper les activités de l'entreprise en groupes homogènes. هاد لو سيغمونطاسيون استراتيجيك شنو كنديروا فيه؟ regrouper كنجمعوا هادوك لي زاكتيفيتي ديال هاد لونتربريز فواحد لو جروب homogène. هنا ردوا البال فاش كنقولوا جروب homogène هاد لي زاكتيفيتي اللي غادي يكونوا في هاد الجروب خاص يكونوا دي زاكتيفيتي اللي متناسقه ومتجانسه فيما بيناتها permettant ainsi une meilleure analyse. دونك فاش كنجمعوا هاد لي زاكتيفيتي في واحد الجروب هادشي كيعطينا واحد الميور كنحصلوا فاش كنجمعوا هاد لي زاكتيفيتي في واحد الجروب هوموجين كنحصلوا على واحد الميور اناليز واحد التحليل اللي جد رائع وكذلك كنحصلوا على واحد ليدونتيفيكاسيون بلي بيرتينون دي استراتيجي اديكويت. هاد لي زاكتيفيتي فاش كنجمعوهم قلنا على شكل جروب كنحددوا بكل سهوله هاد الاستراتيجي اللي غادي يناسبونا ولا غيكونوا ملائمين. La segmentation stratégique des différentes activités d'une entreprise a pour but de déterminer cette unité d'une manière précise. هاد لو سيغمونطاسيون استراتيجيك ديال لي ديفيرون اكتيفيتي ديال واحد لونتربريز لي بيت ديال هاد لي سيغمونطاسيون استراتيجيك هو ديتيرميني سيت يونيت دون مانيير بريسيز. نحددوا هاد لونيت بواحد الطريقه جد دقيقه. علاش؟ pour rendre le raisonnement stratégique plus judicieux. باش نحصلوا على واحد الريزونمون واحد التفكير استراتيجي اكثر حكمه. plus judicieux اكثر حكمه. résultat de la segmentation stratégique. Le résultat de cette segmentation est le segment stratégique au domaine d'activité. هاد لو سيغمونطاسيون استراتيجيك يقدر ينتج عليه جوج د الحوايج، يا اما كينتج عليه واحد لو سيغمونطاسيون استراتيجيك او لا كينتج عليه واحد لو دومين داكتيفيتي استراتيجيك اللي كنرمزوا ليه بلوداس. هنا كاتبين بين قوسين استراتيجي بيزنس يونيت. علاش كتبوا هنايا بالضبط هاد لا استراتيجي بيزنس؟ كما شفنا في الاول كاين عندنا استراتيجي بيزنس وكاين عندنا كوربورات استراتيجي. بالنسبه لا استراتيجي بيزنس فاش كنقولوا استراتيجي بيزنس راه هاد لونتربريز كتخدم في واحد لو دومين داكتيفيتي استراتيجيك في دومين واحد. داكشي علاش كاتبين هنايا لوداس وكاتبين بين قوسين استراتيجي بيزنس. راه فاش كنهضروا على دومين داكتيفيتي استراتيجيك راه نيت كنهضروا على استراتيجي كنهضروا نيت على لا استراتيجي بيزنس. عاوتاني فاش كنهضروا على كوربوريت استراتيجي باش تعرفوا الفرق ما بين هاد لا استراتيجي بيزنس وما بين هاد الكوربوريت استراتيجي. في الكوربوريت استراتيجي لونتربريز كتكون خدامه في بليزيور دومين داكتيفيتي، ما كتقتصرش فقط على واحد الدومين داكتيفيتي بحال هاد لا استراتيجي بيزنس، وانما كتكون خدامه في بزاف ديال لي دومين داكتيفيتي استراتيجيك. المهم هاد الفرق عقلوا عليه باش تبقاو تميزوا ما بين هاد الجوج. qui est un domaine d'activité caractérisé par une combinaison unique de facteurs clés de succès. هاد لوداس هاد لو دومين داكتيفيتي استراتيجيك قالك هو واحد لو دومين داكتيفيتي كاركتيريزي كيتميز بواحد الكومبينيزون يونيك دو فاكتور كلي دو سكس. كيتميز بواحد المزيج خاص بلي فاكتور كلي دو سكس. هاد لي فاكتور كنقصدوا بهم عوامل النجاح. باقي غادي نشوفوهم بالتفصيل شكون هما. faisant appel à des savoir-faire particuliers sur lesquels l'entreprise peut accumuler de l'expérience.
يعني هاد لي فاكتور الهدف ديالهم هو ان الشركه يكون عندها واحد لو سافوار فير بارتيكولير، يعني واحد لو سافوار فير خاص بها هي بوحدها، باش تقدر انها اكيميلي دو ليكسبيريونس، يعني باش تقدر انها تجمع مجموعه من التجارب او لا تكتسب خبره خبره جديده. borné par des frontières géographiques pertinentes. يعني هاد لي فاكتور كلي دو سيكس راه كيكونوا مقتصرين على واحد الفرونتيير جيوغرافيك، يعني كيكونوا في بعض الحدود الجغرافيه. دابا غادي نشوف واحد لو ديفينيسيون ديال هاد لي فاكتور كلي دو سيكس. اف سي اس كنعتبروهم واحد لا سورس دو لافونتاج كونكورونسيال، يعني هاد لي فاكتور هما بمثابه واحد المصدر كنكتسبوا منه دوك لي زافونتاج كونكورونسيال. لي زافونتاج كونكورونسيال ديجا شرحناهم، قلنا بلي هما دوك الميزات التنافسيه اللي كيميزوا واحد لونتربريز على لا كونكورونس ديالها. ce sont des compétences, des ressources, des atouts qu'une entreprise doit nécessairement détenir pour réussir une activité donnée. يعني هاد لي فاكتور كلي ce sont des compétences، يعني هما دي كومبيتونس، يعني هما مؤهلات او لا يقدروا يكونوا دي ريسورس يعني مصادر او لا دي زاتو. اتو هما اوراق رابحه، يعني نقدروا نعتبروهم فرص كيجيونا خصنا نستغلوهم، يعني كيبانوا هكا فجاه في لونفيرونمون ديالنا. une entreprise doit nécessairement détenir pour réussir une activité donnée، يعني لونتربريز راه كيتوجب عليها او لا كيستلزم عليها ضروري يكونوا عندها هاد ثلاثه د الحوايج، لي كومبيتونس لي ريسورس لي زاتو، الا بغات تنجح فواحد لاكتيفيتي دوني، يعني بور réussir une activité donnée دونك راه كيستلزم عليها يكون عندها كما قلنا هاد ثلاثه د الحوايج. استراتيغور اللي ديجا عرف لينا لا استراتيجي هنا عطانا 5 ديال الانواع ديال هاد لي فاكتور. كاين لا بوزيسيون sur le marché, la position de l'entreprise en matière de coût, les marques et l'implantation commerciale, les compétences techniques et la maîtrise technologique, واخر حاجه la rentabilité et la puissance financière. دابا غادي نشوفوا ليكزامبل ديال لوداس، يعني ليكزامبل ديال واحد لو دومين داكتيفيتي استراتيجيك اللي غادي نشوفوا فيه l'entreprise ديال دانون. Le groupe Danone a choisi d'être présent sur 4 marchés, sur 4 marchés. يعني هاد l'entreprise ديال دانون راه كتواجد في 4 ديال لي مارشي. Il divise son activité en 4 axes، يعني قسمات هادوك لي زاكتيفيتي ديالها على شكل 4 ديال لي دومين داكتيفيتي استراتيجيك اللي هما برودوي ليتير فري، يعني المنتجات ديال الالبان الطازجه، نيتريسيون انفونتيل او لا اون بوتاي، بوتاي يعني القراعي ديال الماء، نيتريسيون ميديكال يعني التغذيه الطبيه. هنا لو دياغنوستيك استراتيجيك، هاد لو دياغنوستيك استراتيجيك consiste à comprendre la situation actuelle de l'organisation. يعني شنو هو هذا الدياغنوستيك استراتيجيك؟ قالك هو comprendre la situation actuelle de l'entreprise، يعني خصنا هو اننا نحاولوا نفهموا الوضعيه الحاليه ديال هاد لورغانيزاسيون. غنديروا حتى نفهموا هاد لا سيتوياسيون ديال هاد لورغانيزاسيون par عندك par une analyse de l'organisation et de son environnement. يعني باش نفهموا هاد لا سيتوياسيون اكتيال ديال هاد لورغانيزاسيون خصنا نقادو واحد لاناليز، يعني واحد التحليل على هاد لورغانيزاسيون وعلى l'environnement، يعني البيئه ديال هاد لورغانيزاسيون. il s'agit d'un diagnostic externe de l'environnement et d'un diagnostic interne de l'entreprise. دونك هنا كيفاش غادي نقادو هاد لاناليز اللي قلنا لهاد لورغانيزاسيون او لهاد l'environnement ديال لورغانيزاسيون؟ غادي نحتاجو جوج ديال الحوايج اللي هما دياغنوستيك اكسترن و دياغنوستيك انترن باش نقادو هاد الاناليز. بالنسبه للدياغنوستيك اكسترن غادي يتكلف
لونفيرونمون يقاد ليها لاناليز. والخدمه ديال دياغنوستيك انترن فهو غادي يتكلف باش يقاد لينا لاناليز ديال هاد لونتربريز او هاد لورغانيزاسيون. المهم هنا بلا ما ندخل من هاد لورغانيزاسيون او لونتربريز، راه لورغانيزاسيون كتشمل بزاف. يعني لورغانيزاسيون راه هي يقدر تكون سينديكال، يقدر تكون انتربريز، يقدر تكون واحد لادمينستراسيون. المهم اورغانيزاسيون تقدر تكون انتربريز، ولكن انتربريز ما تقدرش تكون اورغانيزاسيون. ولكن هنا يعني المعنى واضح فاش كنقول لورغانيزاسيون راه يعني l'entreprise. Le diagnostic stratégique. La démarche de diagnostic stratégique ressemble à une photographie de la situation de l'entreprise. يعني هذا le diagnostic stratégique هو واحد الفوتوغرافي، يعني هو واحد الصورة اللي كتجسد لنا لا سيتياسيون دو لونتربريز، يعني كتجسد لنا الوضعيه ديال هاد لونتربريز كي دايره، يعني لا سيتياسيون ديالها بالمقارنه مع لي كونكورونس. يعني شكون، واش هي اللي قويه على لي كونكورونس ديالها ولا العكس. غنجاوب بالتفصيل في هنايا. Il permet de positionner l'entreprise et ses concurrents sur un marché déterminé. Donc يعني في هذا الدياغنوستيك استراتيجيك كتكون عندنا واحد لونتربريز، هاد لونتربريز ديالنا مع لي كونكورونس ديال هاد لونتربريز. يعني لونتربريز والمنافسين ديال هاد لونتربريز كيكونوا سور واحد المارشي ديتيرميني، يعني في واحد المارشي معين afin de valider ou de changer les choix stratégiques intérieurs. هنا لي choix stratégiques intérieurs كنقصدوا بهم فيما كتشوفوا لي شوا استراتيجيك راهما عرفوهم الانواع ديال لي استراتيجي اللي كاينين. يعني هنا قاصدين شمن استراتيجي غادي نديرو. راه باقي غادي نشوفوا هاد لي شوا استراتيجيك اللي كاينين. كاينه استراتيجي داليونس، استراتيجي دانتيغراسيون ولا ديال اكسترناليزاسيون او لا فيزيون. المهم هادشي راه غادي يكون في الشابتر 3. غير فاش كتشوفوا لي شوا استراتيجيك عرفوا بلي شمن استراتيجي غادي نديرو. المهم قلنا كيكون عندنا في واحد المارشي لونتربريز ديالنا ولي كونكورونس ديال هاد لونتربريز ياك. حنا غادي نشوفوا خصنا نختاروا شمن استراتيجي اللي غادي نديرو، يعني شمن استراتيجي باش غادي نخدموا باش نغلبوا هاد لي كونكورونس ديالنا اللي كاينين في لو ميم مارشي. دونك مثلا الاداره ديال واحد لونتربريز كتحط قدامها بزاف ديال الاختيارات. مثلا حطت قدامها 3 الانواع، ولكن الاغلبيه في هذيك الاداره اختاروا انهم يخدموا بلا استراتيجي ديال لانتيغراسيون. مثلا في هذه الحاله فاش كيختاروا ديك لا استراتيجي دانتيغراسيون يعني خصهم يشوفوا واش صالحه باش تواجه هاد لي كونكورونس ديالها ولا ما صالحاش. يعني واش فاليدي هاد لو شوا استراتيجيك اللي اختارينا، اذا كان فاليدي راه كنخدموا به، او لا الا ما كانش صح لينا راه خصنا نديرو شونجي لي شوا استراتيجيك. يعني في هاد الحاله حنا كنشوفوا واش هاد لو شوا استراتيجيك اللي اختارينا واش ناجح لينا باش اننا نخدموه، ولا ما كانش ناجح راه غادي نديرو شونجي، يعني غادي نبدلوه. المهم في حاله ما اذا مثلا اختارنا هاد لا استراتيجي دانتيغراسيون، يعني هاد لو شوا استراتيجيك اي فاليدي، من بعد شنو غادي نديرو؟ لونسي انسي لونتربريز دون ان فيتور ميتريزي. يعني ديك الساعه كنطلقوا لونتربريز ديالنا تعوم بحرها يعني في واحد المستقبل اللي نقدروا واحد لا فيتور ميتريزي، يعني واحد المستقبل محدد نقدروا نتحكموا فيه. كيفاش شنو قاصدين بهذا ان فيتور ميتريزي؟ يعني حنا راه اختارينا هذا الشوا استراتيجيك باش غادي نخدموا. فاش كنختاروه راه خصنا نديرو مجموعه من لي ستاتستيك، يعني مجموعه من الاحصائيات، مجموعه من لي بريفيزيون، بحال كنتوقعوا داكشي اللي غادي يوقع بالضبط. نشوفوا كنبنيو توقعات واش هاد لا استراتيجي يعني غادي تزيد تطور منا، يعني تزيد غادي نزيدو بها لقدام. فاش كنشوفوا زعما راه غادي ننجحوا، فاش كنتوقعوا بلي غادي تنجح حنا اكثر كنخدموا بها.
هذا هو اللي كنقصدو به واحد الفيتر ميتريزي. يعني ضروري خصنا نديرو واحد الدراسه ونديرو دي ستاتستيك دي بريفيزيون باش ما نوقعوش في واحد الخطا اللي غيضرب لينا كلشي في الزيرو واللي يقدر يدمر لينا هاد لونتربريز. يعني حنا كما قلنا نشوفوا لونتربريز ديالنا وهذوك المنافسين واش غادي تنجح معاهم هاد لو شوا استراتيجيك. L'entreprise est obligée de faire des choix stratégiques convenables. يعني هاد لا استراتيجي اي اوبليجي لا استراتيجي هي مجبره او الا كيستلزم عليها باش تختار واحد لو شوا استراتيجيك كونفونابل. يعني باش تختار واحد قلنا لي شوا استراتيجيك هما هادوك اش من نوع من الاستراتيجي اللي غادي تتبع، واش استراتيجي فيزيون ولا داليونس ولا ديال الاكسترناليزاسيون ولا فوكاليزاسيون. المهم اش من نوع من الاستراتيجي اللي غادي تختار، المهم كيف ما كان داك النوع خاص يكون كونفونابل. يعني تختار واحد لو شوا استراتيجيك اللي ملائم ليها افان دو غارونتي سا سيرفي سا بيرونيتي، باش تقدر تضمن لا سيرفي ديالها، يعني باش تضمن الحياه ديالها اي سا بيرونيتي والاستمراريه ديالها. Le diagnostic stratégique permet alors a priori d'avoir les informations nécessaires. يعني هاد لو diagnostic stratégique كيعاوننا باش نحصلوا على معلومات ضروريه. هادوك لي زانفورماسيون يعني ديالاش قالك دون بار كونسيرن لي كاركتيرستيك دو ماكرو انفيرونمون اي ميكرو انفيرونمون. يعني من واحد الناحيه كنحصلوا على دي زانفورماسيون بخصوص المميزات ديال الماكرو اي ميكرو انفيرونمون. اي دوطر بارت يعني من جهه اخرى كنحصلوا على دي زانفورماسيون بخصوص لي سبيسيفيسيتي دو لونتربريز elle-même. يعني الخصائص ديال هاد لونتربريز. Le diagnostic externe concerne l'ensemble des éléments qui influencent l'entreprise sur lequel il peut agir. يعني هاد لو diagnostic externe هو مجموعة من لي زيليمون، يعني مجموعة من العناصر اللي كتأثر على واحد لونتربريز او سير لوكيل il peut agir او لا اي حاجة تقدر انها تتحكم في هاد لونتربريز. il s'agit d'identifier les facteurs de marché. يعني هاد لو دياغنوستيك اكسترن كيتوجب عليه انه يحدد لنا دوك لي فاكتور، يعني دوك العوامل ديال المارشي بحال يعني هنا لو فاكتور دو مارشي يعني دوك العوامل اللي كاينين داخل ديال لو مارشي بحال فورس اون بريزون. اي لي فاكتور اور مارشي يعني دوك العوامل اللي خارجه على المارشي اللي ما عندها حتى علاقه بالمارشي بحال لا ريغلومونطاسيون. L'environnement de l'entreprise est généralement divisé en deux sous-environnements. يعني هاد l'environnement ديال l'entreprise نقدروا نقسموها ديفيزي، يعني نقسموها على شكل جوج ديال لي زونفيرونمون. اول نوع عندنا l'environnement immédiat اللي كنقولوا ليه لو ميكرو انفيرونمون، وكاين l'environnement جينيرال اللي كيمثل لو ماكرو انفيرونمون. بالنسبه للماكرو انفيرونمون كنعتمدوا على واحد الموديل اللي هو بيستيل، ديجا قريناه في الماناجمنت ديال العام الاول. المهم هاد بيستيل يعني فيه 6 ديال العوامل، كل حرف كيعبر على شي حاجه، بحال الحرف بي كيعبر على بوليتيك يعني انفيرونمون بوليتيك يعني ديك البيئه السياسيه. الحرف ديال او كيعبر على ايكونومي يعني البيئه الاقتصاديه، وهكذا سوسيو كولتوريل تكنولوجيك ايكولوجيك ليغال او لا ليجيسلاتيف. وبالنسبه للميكرو انفيرونمون يعني كنركزوا على اناليز ديال 4 الحوايج او 4 الناس اللي هما الكليونتيل يعني الزبناء، ولي فورنيسور اللي كنشرو من عندهم الماتيير بروميير، ولي كونكورون يعني المنافسين اللي متواجدين معنا سور لو ميم مارشي، وديستريبيتور اي انترميديير يعني دوك الوسطاء ولا دوك لي ديستريبيتور يعني اللي كيوزعوا لي برودوي فيني سور لي بوين دو فونت.
هنا le diagnostic interne a pour but d'analyse les forces et les faiblesses de l'entreprise. يعني هاد لو diagnostic interne a pour but الهدف ديالو هو l'analyse les forces et les faiblesses de l'entreprise. يعني انا نقاد واحد الدراسه او واحد التحليل بخصوص لي فورس، يعني نقاط القوه et les faiblesses نقاط الضعف ديال هاد l'entreprise et ceux de ses domaines d'activité. Il s'agit également de comparer les forces et les faiblesses de l'entreprise par rapport à ceux de ses concurrents. يعني هنايا خصنا نقارنوا هادوك لي فورس، يعني هادوك لي فورس et les faiblesses، يعني خصنا نقارنوا دوك نقاط الضعف ونقاط القوة ديال هاد l'entreprise par rapport à ses concurrents. يعني نقارنوهم مع نقاط الضعف ونقاط القوة ديال المنافسين ديالها afin d'évaluer la position relative de l'entreprise sur son marché. يعني afin d'évaluer باش في الاخر ندير واحد التقييم او نخرجوا بواحد الاستنتاج على البوزيسيون ديال هاد لونتربريز ديالنا في المارشي اللي كتواجد فيه. يعني واش واحد البوزيسيون اللي مزيانه او لا لي كونكورونس ديالها احسن من هاد لونتربريز. بحال قلتو كندير واحد المقارنه على مستوى دوك لي فورس و لي فيبليس باش نعرفوا شكون اللي احسن، واش لونتربريز ديالنا ولا لي كونكورونس ديال هاد لونتربريز. ممكن نستعملوهم في هاد لو دياغنوستيك انترن. اول حاجه كاين عندنا هي لاناليز دو لا بوزيسيون كونكورونسيال دو لونتربريز، يعني اننا نعرفوا هذيك البوزيسيون، يعني الوضعيه التنافسيه ديال هاد لونتربريز كي دايره. راه يلا شفنا كي غادي نديرو حتى نعرفوا قلنا بلي خصنا نشوفوا دوك لي فورس ولي فيبليس ديال واحد لونتربريز نقارنوهم مع لي فورس لي فيبليس ديال لي كونكورونس ديال هاد لونتربريز. من ثم كنستنتجوا هاد البوزيسيون كونكورونسيال كي دايره. الحاجه الثانيه عندنا لو بونش ماركينغ. هاد لو بونش ماركينغ هو ما كيختلفش بزاف على هاد الاولى، هاد البوزيسيون كونكورونسيال ديال لونتربريز تقريبا كيتشابهوا شويه عفوا. المهم هاد البونش ماركينغ هو واحد لاكتيفيتي كتبين لك البوزيسيون ديال المارشي من خلال واحد المقاربه كديرها ما بين لونتربريز ديالك و لي زوطخ انتربريز. مثلا باش تعرف الجوانب اللي خصك تحسن منها او لا باش وتشوف واش كتحقق زعما ارباح اكثر من المنافسين ديالك. الحاصل هذا البونش ماركينغ هو كيركز على واحد المقارنه كنديروها على مختلف الجوانب اللي ممكن نقارنوا فيهم راسنا مع لي زوطخ، وهاد المقارنه كتعاوننا بزاف باش نتقدموا يعني ونزيدوا نطوروا على هادوك لي زونتربريز اللي قارنا راسنا معاهم. اخر حاجه هي الاناليز فونكسيونيل. هاد المفهوم ديال هاد الاخر هو فاش كنديروا واحد لاناليز على لي بوزوان ديال لي كليون بواحد الطريقه خاصه ومميزه باش نحاولوا نلبيو الاحتياجات ديالو قدر الامكان، يعني الاحتياجات ديال هاد لي كليون. وبزاف هاد لاناليز فونكسيونيل كيدار فاش كتبغي شي انتربريز تزيد اكثر من لي كليون اللي عندها.